السلام عليكم اعزائي الكرام وتحيه وتقدير لكم. معكم نبيل تكنيسيان سبيسياليست. عندنا هاد لي فرن هذا كويزينير 5 شعلات ديالهم. كان لا كيسول المشكل ديالو انه هاد الباب هادي من السولار يعني ما تسدناش. دابا الحمد لله مزيانه. كذلك جينا عند السيد باش نتيستيو لا فلام لان غوتونا السيرفيس ابريفو يعني من الشركه باش نشوفوا شنو كاين. دابا الحمد لله ها انت اختي راه الامور ديالكم مضبوطه، العافيه ديالكم مزيانه. انا قطع اختي هنايا راه مزيان، لاحظتيها مزيان. غادي نقطع من هنا شتيها، غادي نمشي لهنايا وغادي نمشي لهنايا. دابا الحمد لله هي العافيه ديالو الفوقانيه افيكاس. دابا راه مزيانه. على ما دير شونجمون ديال الطوندور تزيد تيريش العافيه، حيت هاد الطوندور هذا راه ناقص. فهمتي كاين هذاك الزرق في الصوناليه راه كاين موجود اخويا. ها هو دابا مزيان. تنجي لهنا تنقصها، تنجي لهنا ها العافيه ديالو. ها انت اختي، ها انت. لا تبارك الله عليك، عندك خدمه نقيه وزوينه ما شاء ها الله اختي، عليك. ها الباب اللي كاين عندنا مشكل ديالو انه ما تيتسدش ياك. هادشي اللي عندك اخويا. الباب هي راه بالنسبه للكويزين جديده وكان فيه مشكل انه الباب ما تيتسدش. دابا يسر الله سبحانه وتعالى. ها انت اختي، الحمد لله شكرا. ولي حلي الباب. هبطيها اختي، فوالا. ولي طلعي اختي. لا مزيان ما شاء الله عليك، خدمتك زوينه ونقيه. ها انت اختي ما عندي ما شتي، نقول. ها لا فلام ديالها شاعله شتيها. لا ما عندي ما نقول. لا شكرا الله يسعدك. وعندك ترتا شوف الشعل الفران عندك تكيمه بين الحيط باش ما يوليش الردو. لا خدمتك والماء اوهو باش ما تشتي الدجاجه شتيها. ها العافيه ديالو دابا عاد سميتو شو شتيها بلاتي. لا بدا كيسخن. لا مزيان. شي هذاك ديال اللي قلت لك ديال الطليان، والله العلي العظيم كيرد لك هادشي مخير. صح تتصوني عليا صافي اختي. واخا شكرا على الخدمه ديالك. غنولي اختي شوف غادي نولي نتيستي. ديري يديك هنا بدلي انت شتيها. لا مزيان. غادي نمشي لهنا سير اوكي. غادي نمشي لا كيستون هنا وسطاني شتيها. هذا شي شويه الدخان خصني نبدل لك الجي كلور ديالو. هذا انا نبدلوك شي شويه الدخان. لاحظتيها السي او 2 ثاني اكسيد الكربون. اوكي ها هو مزيان. لاحظتيها تنجي لهنا. ها الامور ديالك مضبوطه. هذا راه شويه خصني نبدل لك الجي كلور ديالو. طرق الدخان يعني نورمال فاش تحط كوكوطاكا يعطيك شويه الحمو. انا نحط لك الدوريجين ديالو. ها انت اختي ناضيه صافي. ولي قطعي اختي عافاك. كذلك لقينا هذا المشكل ديالو انه سي او 2 ثاني اكسيد الكربون. غيرنا له لي زيكلور ديالو. الجيكلور ديالو بدلناه. نورمالمون سامبل هذا عادي فيه السيري ديالو 95 بزاف يعني ثاني اكسيد الكربون. الا حطينا كوكوط ولا شي حاجه غادي تحرق لنا يولي ثاني اكسيد الكربون يعني كما تنقولوا حنا الحلوحه. دونك حطينا له الدوريجين ديالو. دابا الحمد لله الاحتراق على حقو طريقو. ها اختي هذا في ديالو. هذا في ديالو لان ضروري خصني ندير لا فيزيت في هادشي. ها العافيه ديالو. ها العافيه ديالو زرقاء وها العافيه ديالو كويزينير. وخلاص راه تيستينا. ها الباب ديالك اختي تتحل. هيا لقينا كما كان الحمد لله ما عندناش حتى شي مشكل. صافي اختي الله يسخر لك اختي ومرحبا بكم. شكرا الله يجازيك قطع استاذ. انت ناضي بصحه وراحه.